حتى الاندومي لاچع شوية. رهيب بدون مبالغه، حيل طيب. ما راح اقيمه، انتظركم تجربوه وتقيموه. اللي ما يحبون طعم المعجون مثلي، هاي الوصفة لكم. تذكرون لما جربتها وانصدمت بالطعم، بس كان شوية بيها تعديلات، هسه هاي بعد ما عدلتها شوية زيت. وصل فلفل اخضر. نشيل الغطاء، وهاي اسهل طريقه حتى نشيل قشر الطماطم. الطريقة الاولى كانت مشكلتنا بس القشر، هاي اسهل طريقه حتى نشيل القشر بيها. نهرس الطماطم، شوفوا اللچعه بالمهراسه او الشوكة، او استخدموا ال blender. شوفوا انا هرس. نكسرهم كلش زين. ننزل الاندومي، نزلت كيسين اندومي، تقدرون تسوون بس واحد. ننزل البهارات بدون حوادث ما يصير. كيس فلفل واحد، بهارات الكيس. شفت الاندومي ناشف، تقدرون تضيفون له بعد مي. 3 دقائق وشلت الغطاء. انزل شوية دبس رمان وخاشوقه مليانة جبنه كريمي، ونعطيهم خلطه سريعة. انا احب الاندومي شوية بصوص، فضفت لهم شوية مي.